الله يا الله يا الله يا الله تحت لواء صاحب المعراج عرف الوجوه على بعضها البعض يا الله عرف الوجوه على بعضها البعض يا الله عرف الوجوه على بعضها البعض تحت لواء الحمد يا الله يا الله يا الله وألح وقل يا الله المطلب عالي غالي كبير عظيم شريف ولولا ما علمنا ربنا من رحمة على لسان نبينا لا قدرت أطلبه لي ولا لكم ولا أسأل لأحد في الوجود لكنه سبحانه بما عرفنا على لسان هذا الكريم نستكرمه ونسترحمه يا رب وإن كان الساعي العاصي وإن كان كثرا ممن حضر المعاصي ففينا من الملائكة وفينا من الأطهار وفينا من الأخيار وفينا من الصالحين فارحمنا بهم يا أرحم الراحمين ارحمنا بهم يا أرحم الراحمين لولا نعمة علمتنا من فضلك ما قدرنا أن نسألك ولا أن نطلبك ولا أن نرفع الكفة إليك لكنها كفوف عبيدك والعبيد ما لهم غير سيدهم وما لهم غير إلههم وما لهم غير مولاهم فيا من ليس لنا غيره لا تكلنا إلى غيرك لا ترمي بنا إلى غيرك لا تجعل في قلوبنا ركون إلى غيرك ولا اعتماد على غيرك ولا التفات إلى غيرك يا الله يا الله يا الله يا الله تشرف باسمه تشرف بدعائه تشرف بندائه قل يا الله قل يا الله يا الله من داخل قلبك من باطنك من سريرتك بكليتك قل يا الله قل يا الله قل قل يا الله قل يا الله وقل يا الله قل قل يا الله يسمعك ويراك ويطلع عليك ويتجلى ويتفضل ويتطول ويكرم لا أكرم منه لا أرحم منه لا أسخى منه لا أجود منه لا أحسن منه لا أفضل منه لا أزين منه لا أرعف منه لا أعظم عطاء منه لا أعظم جودا منه الله الله يا أخي الله الله يا سامعي من إنس وملك وجن يا ويا سميع الكائنات نادينا رب الكائنات لا أكرم من الله لا أسخى من الله لا أجود من الله لا أفضل من الله لا أرحم من الله لا أرعف من الله لا أعظم عطاء من الله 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 وقل بفرح الله وقل بشوق الله قل بتعظيم الله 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 أقرب إليك من كل شيء أقرب إليك من نفسك أقرب إليك من حبل الوريد أقرب إليك من رأسك أقرب إليك من يدك أقرب إليك من عينك أقرب إليك من ثوبك أقرب إليك من الأرض التي أنت عليها أقرب إليك من السماء التي فوقك أقرب إليك من كل شيء الله قريب الله قريب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب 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 إذا شرفك بتقريبك إليه فبشرى لك تخرج من المجمع وأنت في حال أرفعت